خائن وذكوري ولا يحب النظافة. الجانب المظلم لأينشتاين. 1921 أخذ أينشتاين جائزة نوبل في الفيزياء بسبب ورقة بحثية عن التأثير الكهروضوئي، وأصبح أبو النسبية الحديثة. ده العالم الفيزيائي العظيم اللي كلنا عارفينه. ولكن ماذا عن أينشتاين الزوج؟ هل كان منفلت أخلاقيا وبيخون زوجاته؟ النهاردة هنتكلم عن الجانب المظلم لأينشتاين. 14 مارس 1879 اتولد ألبرت أينشتاين الألماني من أبوين يهوديين، وبعد كده تخلى عن جنسيته الألمانية وأصبح مواطن سويسري أمريكي مع الجنسيتين. 1903 اتجوز أينشتاين زوجته الأولى السيدة ميلفا ماريك، التي تنتمي لعائلة ثرية في تيتل، الملكية النمساوية المجرية اللي هي معروفة دلوقتي كصربيا. كان بينشن أينشتاين. ميلفا كانت زميلة أينشتاين في جامعة زيورخ للعلوم التطبيقية، ووقعت في حب العلم من أول نظرة، خاصة إنها كانت عبقرية في الفيزياء والرياضيات، بيشاركوا نفس الاهتمامات، لدرجة إن في كلام حوالين إنها ساعدت أينشتاين في نظرياته، وده سبب قسوته عليها. كان خايف تشاركه في مجد العلمي، غيرة وكده يعني. وقت الزواج كان أينشتاين عنده 24 سنة، وميلفا كانت أكبر منه بحوالي 4 سنين. ناس كتير بتقول إنهم كانوا بيحبوا بعض لدرجة الجنون، جنون شديد، لكن واضح إن الموضوع كان أكبر من كده. معروف طبعا إن أينشتاين كان مكرس كل حياته لحب العلم والشهرة والتميز، وميلفا برضو كانت عارفة الكلام دوت وراضية بيه. لكن واضح إن في حاجات جديدة صدمت ميلفا وظهرت بعد الزواج. أينشتاين ما كانش بيهتم بنظافته الشخصية لفترات طويلة جدا، بتخلي ريحته سيئة جدا. كمان ما كانش بيهتم بأسرته ومهامه العائلية، كان عايش حياته كأنه لوحده. الأسوأ إن أينشتاين كان له علاقات محرمة، وكان منفلت أخلاقيا بصورة واضحة للجميع، وكان بيتفخر بده. هو شايف إنها حرية شخصية محدش له دعوة. بعد فترة بسيطة من الزواج بدأ أينشتاين يخون ميلفا ويعمل علاقات غير شرعية، حتى مع بنت عمه إلسا، واللي على فكرة هتبقى زوجته التانية بعدين. طب واحد هيقول لي ما يمكن أينشتاين ما كانش سعيد مع ميلفا مثلا فراح لإلسا، وده سؤال مشروع ومفهوم وكويس. وهنا لازم نتساءل، إن كان هذا هو الحال فلماذا يخون أينشتاين زوجته الثانية إلسا؟ بل وحتى إن أينشتاين كان شايف الموضوع عادي وحرية شخصية، وإن عادي يعني ما تقرفونيش بقى. بعد 11 سنة من الزواج الموضوع بقى صعب، وحصل انفصال مؤقت بين ميلفا وأينشتاين سنة 1914. وبما إن أينشتاين رجل العلم والقلم، فهو فكر إزاي يعمل عقد صلح أو قائمة مع زوجته يكون فيها مجموعة من الطلبات والالتزامات عشان يقدر يرجع يعيش معاها تاني، ومنها ال5 نقط اللي جاية دي. بص يا سيدي: 1. تهتمي بلبسي وتنظيفه وغسيله وكويه. 2. تحضري لي 3 وجبات يوميا بشكل منتظم وتجيبيهم لي لحد اوضتي. 3. تهتمي بترتيب مكتبي وأوضة نومي وملكيش دعوة بالمكتب بتاعي خالص، ده مكتبي الشخصي. 4. ما تسألينيش أنا بروح فين ولا بسافر فين ولا بنام مع مين. 5. ما تسألينيش أقعد في البيت أو أكون متواجد فيه في أوقات معينة، أنا أقعد وقت ما أنا عاوز وأمشي وقت ما أنا عاوز. وهنا أي إنسان طبيعي هيقول الراجل ده يا إما مجنون أو هو عاوز يخلع من ميلفا بس بشروط مجحفة كده فتيجي منها هي. الإجابة على السؤال ده هي 3 نقط تانية كتبها في نفس العقد. أينشتاين طلب الآتي: 1. ما تطالبنيش بأي علاقة زوجية معاكي. 2. تتوقفي عن الكلام في أي وقت بمجرد ما أقولك اخرسي أو اسكتي. 3. تسيبي أوضتي أو مكتبي حالا في أي وقت أقولك اطلعي بره. وصلت الإجابة أظن. طبعا الطلبات غريبة جدا، وطبيعي إن الإنسان الطبيعي يرفض الشروط دي، لكن لظروف غريبة ميلفا وافقت. تفتكروا ليه؟ بعض المصادر بتقول ان ميلفا وافقت كست اصيله يعني، وربت بيت كده وخايفه على بيتها وعايزه تحافظ على اولادها، وده كان سبب ان الزواج يستمر ل5 سنين زياده. مفهوم. ولكن تظل طلبات أينشتاين محل غموض وتساؤل. ليه أينشتاين كان بيحاول يحسس ميلفا إنها أقل منه، مجرد عبد أو خدامة؟ وليه ميلفا قبلت بالوضع الصعب ده حتى لو كان عندهم أطفال؟ سؤال مشروع. مصادر كتير بتقول إن ميلفا العبقرية شاركت أينشتاين في كتير من اكتشافاته، وخاصة نظرية النسبية الخاصة، وده خلى أينشتاين يحس ناحيتها إنها ممكن تشاركه بريق الشهرة، وحاول يكبتها نفسيا ويدمرها. مصادر تانية بدأت تتكلم عن علاقات أينشتاين النسائية، وإنه إزاي كان بيشوف النساء كلهم كوسيلة للمتعة، وإنه كان ما عندوش أي قيم أخلاقية تجاه النساء أصلا. فين المساواة وحقوق المرأة؟ وضع المرأة الأوروبية في القرن ال19 وبدايات القرن ال20 كان صعب جدا. الثورة الأوروبية سنة 1848 كان من مطالبها النسوية أن يكون للمرأة حق التصويت في الانتخابات والتعليم الجامعي، أو أنها تخرج لوحدها. وربما ده كان من الأسباب اللي خلت ميلفا ترضى بالوضع، أن المرأة ما كانش ليها حقوق
ولا حماية قانونية أو دينية. متهيألي أخيرا مفيش حاجة أختم بها أحسن من قول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. السلام عليكم.